facile. لا. بالتوفيق ان شاء الله، ربي معك ان شاء الله. Je sais que c'est pas facile parce que les athlètes تاعنا حبسوا مده طويله، donc 5 mois d'arrêt, c'est beaucoup pour les athlètes, mais bon, كل فئات المجتمع يعني قاست هاد الوضعيه الصحيه. الحمد لله اننا on a commencé. On est prêt à lever le défi. C'est pas quelque chose d'impossible. Mais على بالي venant d'une ancienne athlète, vous vous sentez ce qu'on ressent هنايا. Voilà, il. Vous savez très bien que là j'ai un défi. Tout ce qui est défi, on l'avance. Absolument, absolument. إن شاء الله, et puis sur le plan psychologique aussi, il faut les booster parce que aussi c'est pas facile. الناس تخمم على الجانب البدني والجانب التقني، وكثير من الناس ينساو الجانب الاهم اللي هو ال psychologique, l'aspect psychologique, parce que على بالك déjà حنا في العائله هاد la situation sanitaire يعني كيفاش نقولوا اثرت علينا بزاف، فخلي اثرت نفسيا على كل المجتمع، والرياضي تاثر عليه اكثر parce que qu'est-ce qu'il se dit? Il se dit بلي راه عليا ترا، فهمت؟ يقول لك le rendement تاعو déjà هما sur le plan physique, technique, et cetera, mais باذن الله يعاود يولي المستوى تاعو باش ب la volonté كما كان يقول الرئيس، وذلك بالتدريبات وبفضلكم انتم. La tâche sera difficile mais pas impossible. الحمد لله انه les objectifs تبعدوا، الحمد لله، Dieu merci. Donc les Jeux olympiques توخروا بعام، les Jeux méditerranéens توخروا بعامين. الحمد لله. Ça va nous arranger. Ça va nous arranger et puis travailler dans ce sens. نوصيكم ونعاود. Les Jeux olympiques ان شاء الله oui, mais les Jeux méditerranéens, c'est chez nous، في بلادنا، donc لازم ان شاء الله نكونوا في المستوى، وخاصه نكونوا في ال haut. Le haut niveau. لا لا، كيفاش نقولوا، في tableau des médailles. Podium. Voilà, parce que للاسف حبيت نقول لكم في الاعوام الماضيه الجزائر يعني بحرت شويه مكانتها، تراجعت شويه، لكن انا متاكده اننا في الالعاب البحر الابيض المتوسط في وهران راح نكونوا ما بين الاوائل. ان شاء الله، ان شاء الله. Je suis persuadée de ça, parce que نقول لكم هذه انه من اولويات رئيس الجمهوريه. راح نهضر شويه هكذا، c'est très très important, c'est pas de la politique mais c'est réel ce que je vais dire, c'est réel. شوف، من اولويات انا وصاني personnellement السيد رئيس الجمهوريه على النخبه. شوف، استحداث فقط كتابه الدوله مهتمه برياضه النخبه، هذا يدل دليل قاطع وكبير باهميه الدوله الجزائريه وعلى راسهم رئيس الجمهوريه بالنخبه الجزائريه. احنا ما بين، خلوني نقول، البلدان القلائل في العالم، si ce n'est la seule, le seul، اللي عندنا كتاب الدوله مهتمه برياضه النخبه. انا وشنو هو الغول تاعي اليوم؟ عندي مهمه واحده ووحيده هي النخبه الجزائريه. Donc ان شاء الله كل ال يعني les moyens nécessaires كلهم باذن الله يكونوا متاحه لكم باش تقدروا انتم تجيبوا les médailles ان شاء الله. ان شاء الله.